وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فنحن مع سورة جديدة وهي سورة الانشقاق. وسورة الانشقاق سورة مكية. عندما يرى الإنسان أن السورة مكية فهي تعتمد اعتماد كلي على إثبات الألوهية أو إثبات النبوة أو ذكر المعاد أو ذكر الجنة والنار. إذن هي في الغالب تدور حول هذه المفاهيم ورد الحجج الواهية للكفار وإثبات حجج قوية للإسلام. دائما الإنسان لما يقرأ القرآن كما سيأتي في هذه السورة يقرأه بوعي. الإنسان إذا لم يجعل القرآن هو الطريق إلى الله سبحانه وتعالى سيضل، لأن القرآن جاء أولا أنه كلام الله، والله كلامه عظيم، فكل حرف في مكانه وكل كلمة في مكانه وكل حكم فهو بالغ حكيم فائدته عظيمة، وإن لم يعقل الإنسان الآن مدى. لذلك الإنسان عندما يتشبث بالقرآن يتشبث بشيء عظيم من الله سبحانه وتعالى. إذن يقول الله سبحانه وتعالى في مطلع هذه السورة، يقول: إذا السماء انشقت. الآن يتكرر معنا نفس المشهد بصورة جديدة. المشهد نفسه يتكرر من زاوية جديدة بنظرة جديدة بهدف جديد. إذا السماء انشقت، وقد مرت معنا أن السماء يحدث لها أشياء كقوله سبحانه وتعالى: إذا السماء والسماء كشفت، وإذا السماء كشفت، وأيضا وإذا السماء انفطرت، ويوم تشقق السماء بالغمام. إذن الملائكة تنزل، تتشقق السماء وتنزل الملائكة. هذه السماء المحكمة قدمنا في الدروس الماضية أن الله عظمها: أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ إذن فعظمها الله سبحانه وتعالى في صور كثيرة، ثم بين أنها ستنشق، ستتغير يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. وأيضا السماء تتشقق بمن؟ بالغمام، ونزل الملائكة تنزيلا. فإذا هذا أولا، إذا السماء سوف تنشق. إذا السماء انشقت كشطت انفطرت تشققت تمزقت تغيرت. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت. كلمة أذنت خضعت، كلمة أذنت خضعت أي ذلت. إذن ذلت لمن؟ لله سبحانه وتعالى. لذلك قال الله سبحانه وتعالى: وحقت أي استحقت أن تذل. لأنها عندما يقول الإنسان أنا ذليل لله تقول حق لك أن تذل، لأن الله سبحانه وتعالى من ذل له عظمه. كلما تواضعت لله رفعك، وكلما تكبرت خسف بك. لما قيل لقارون: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا، إن الله لا يحب الفرحين. فلما قال إنما أوتيته على علم عندي قال خسفنا به وبداره الأرض. فرعون: ما علمت لكم من إله غيري أنا ربكم الأعلى، فأغرقه الله سبحانه وتعالى. عندما خاصموا النبي كأبي جهل أبي بن خلف وغيرهم قتل وسحبوا حتى ألقوا في القليب. فلذلك كلما خضعت لله رفعك، لأنك أعطيت الله حقه في أن تكون عبده الذليل. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أرضى الله بسخط الناس رضي الله عنه
وأرضى عنه الناس. أنت أغضبتني لأجل أن يرضى الله، إذا رضي الله سيرضي الناس عنك. ومن أسخط الله برضا الناس سخط الله عليه وأسخط عليه الناس. لا تجد إنسانا محترما، إنسانا يوثق به وهو يعصي الله سبحانه وتعالى. ارتباط، قد يخافون منك، قد يطمعون فيما عندك، لكن أبدا لا يحترمونك. لذلك الله يقول ينادي جبريل: يا جبريل، فيأتي يقول: إن الله يحب فلان فأحبه، فيحبه. فينادي جبريل في أهل السماوات: إن الله يحب فلانا فأحبوه، ويوضع له القبول في الأرض. يوضع له القبول، فتجد لكلامه نور، ولآرائه حكمة، ولقوله سمعا وطاعة. لذلك الله قال عن السماء: إذا تشققت لأنها خضعت لله، وحق لها أي استحقت أن تخضع لأنها خضعت لمن؟ لله. ثم قال: وإذا الأرض مدت أي توسعت. أي فرشت. وكما جاء في الحديث إن يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات، يقول تصبح كأنها خبزة دائرية ليس فيها جبال وليس فيها أي ارتفاع، مستوية. يسألونك عن الجبال فقل: ينسفها ربي نسفا، فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. إذن هذه معناه مدة أي تساوت، تصبح كأنها قطعة واحدة ترى طرفيها من شدة استقامتها. ثم قال الله سبحانه وتعالى: وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. كلمة وإذا الأرض مدت وألقت مرت معنا في السورة التي قبل الماضي. ألقت بمعنى أخرجت ما في بطنها وألقت. فعندك إذا زلزلت الأرض زلزال وأخرجت الأرض، وهذا أثقالها، وألقت ما فيها أي الأثقال. أيضا مرت معنا ألقت ما فيها أي الأثقال. السورة التي ذكرناها: وإذا القبور بعثرت أي جعل ما في بطنها ظاهرة. هنا ألقت ما فيها أي بعثرت. وتخلت أي لأن الأرض وكل إليها أن تحفظ كنوزها، لذلك الإنسان يبحث في باطن الأرض حتى يستخرج الكنز، لكن يوم القيامة هي تخرج من ذات نفسها وتتخلى عنه. وتتخلى بمعنى تتنازل، لا تريد أن تحتفظ بهذه الأمور. وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت أي تنازلت. تخلت بمعنى تنازلت. ثم قال، أعاد الله مرة أخرى، قال: وأذنت لربها وحرقت. أي ذلت لربها، وربها يستحق أن يذل له لأنه الرب المعبود سبحانه وتعالى. إذا السماء انشقت معنا إذن شرط هنا ومعنى شرط هنا. ما هو الجواب؟ إذا شرطت تقول إذا ذاكرت، ما هو الجواب؟ تنجح. إذا السماء انشقت وإذا الأرض مدت، ما هو الجواب؟ يا أيها الإنسان. يا أيها الإنسان. الجواب هو يا أيها الإنسان. إذن لا، يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا
فملاقيه. لماذا يا شيخ ترمذي، لماذا الله قال يا أيها الإنسان؟ لماذا لم يقل يا أيها المؤمن أو يا أيها الكافر؟ لماذا قال يا أيها الإنسان؟ كل الناس. إذن الإنسان يدخل فيه من؟ يشترك فيه المسلم والكافر. كلمة إنك توكيد. إذا يؤكد الله أنك كادح. معنى كلمة كادح عامل، كادح عامل. إذن أيها الإنسان، يا أيها الإنسان، يا أيها المؤمن إنك عامل، يا أيها الكافر إنك عامل. إذن كلنا سنعمل من خير أو شر. إنك كادح إلى ربك، يعني أن مصيرنا إلى من؟ إلى الله. إلى الله. مهما فعلنا من الخير ومهما فعلنا من الشر فإن مرجعنا إلى الله، إلى ربك الرجعى. كمثل كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله فوفاه حسابه. وجد الله عنده فوفاه حسابه. إذن يا أيها الإنسان، والإنسان المؤمن أو الكافر، إنك الله يؤكد كما قلنا البعث، إثبات البعث. قال عامل، الكادح هو العامل. ثم قال إلى ربك، أي يرحمك الله، أي أن عملك سيعود إلى الله، كما قال الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي الطويل: إنما هي أعمالكم أحصيها لكم، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. إذن إنك كادح إلى ربك كدحا، من إثبات. هنا توكيد وهنا توكيد، توكيد ثاني بالمفعول المطلق. إذن الله أكد مرتين أننا عاملون. لقد خلقنا الإنسان في كبد، في مشقة. الإنسان يعمل. إن لك ألا تضل ولا تشقى، لا تضل في الدنيا ولا تشقى في الآخرة. إذن الإنسان في هذه الدنيا يعمل جاهدا ليلا ونهارا، هو لا يعرف هل هو في خير أو في شر. لذلك على الإنسان أن ينتبه، أن تكون أحواله جميعها لله سبحانه وتعالى. إذن يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. إذن كلنا سنلاقي أعمالا. يوم يصدر الناس أشتاتا ليرى أعمالهم. إذن ملاقيه أي مجازيه. يعني لا يظن الإنسان أنه يعمل ثم ينسى شيء، أحصاه الله ونسوه. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. إذن لن يجد الإنسان بعض أعماله تخفى على الله. ونحن قدمنا الله كتب كتابا قبل الخلق، وكتب كتابا وأنت في بطن أمك، وكتب كتابا أعمالنا التي نعملها منذ ولادتنا إلى أن نموت. فهذه 3 كتب. فلا يظن الإنسان أن الله يجهلها، بل يصدق بعضها بعضا. ثم يا شيخ مصطفى قسم الله الناس إلى قسمين. في القرآن دائما الله يقسم الناس إلى قسمين. القسم الأول كادح إلى ربك كدحا فأما من أوتي كتابه بيمينه. هل ذكر الله اليمين في قبل هذا الموطن؟ نعم. أصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، وذكر أصحاب الشمال ما أصحاب الشمال. فأما من أوتي كتابه بيمينه
وفي سورة الحاقة ماذا قال سبحانه وتعالى؟ فما من أوتي كتابه بيمينه إني ظننت أني ملاق فهو في عيشة راضية. واضح؟ فالله دائما يكثر من ذكر الطريقين، فريق في الجنة وفريق في السعير. دائما الله يذكر أهل الجنة ويذكر أهل النار. إذن ووصفهم بأجمل الأشياء، قال اليمين. لذلك دائما عندما يريد الإنسان المدح يقول أعطيته يميني، وأعطيته صفقة يميني. وعندما يسلم باليمين، والأكل والشرب باليمين. لذلك الطهور والأكل والشرب والسلام والنوم وفي كل أفعالنا تجدها نخصص بها من؟ اليمين. والشمال نجعلها لما لا يستحسن. فأما من أوتي كتابه بيمينه فقال الله سبحانه وتعالى فسوف يحاسب. يحاسب وسكت الله أم زاد؟ فسوف يحاسب حسابا يسيرا. لماذا قال الله فسوف يحاسب حسابا؟ يسيرا. لا، لماذا عاد كلمة حساب؟ توكيد ماذا؟ أن الحساب سوف يكون يسيرا. لماذا الإنسان فسوف يحاسب حسابا؟ يا شيخ مصطفى، لماذا الله سبحانه وتعالى يذكر عن الإنسان أن المؤمن أن حسابه يسير؟ لماذا خص المؤمن بأن حسابه يسير؟ لأن الإنسان المؤمن يحاسب نفسه، فدائما تجده يقول هل هذا يرضي الله أو لا يرضي الله، ويبحث ويحاول قدر المستطاع أن تكون أفعاله في مرضاة الله. لذلك خفف الله عليهم الحساب، كما قال أحد الصالحين الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. هذا حديث عن النبي. الحديث الآخر له حاسبوا أنفسكم، الذي قاله الرجل الصالح قال حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا فإنما خفف الحساب على قوم حاسبوا أنفسهم. عندما أنت تحاسب نفسك، عندما تجتهد في أن تكون أعمالك متزنة تكون أخطائك قليلة. لذلك جاء في المثل العربي الفاضل الكامل من عدت سقطاته. عندما تكون كاملا تكون أخطاؤك 5 6 7، لكن عندما لا تكون فاضلا ولا كاملا يتعب الإنسان من كتب أخطائك. لذلك الله يقول سبحانه وتعالى فسوف يحاسب حسابا يسيرا فقط وينقلب إلى أهله مسرور. أين أهله؟ الجنة. لذلك الله قال في سورة المطففين إن الأبرار في نعيم على الأرائك تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك في ذلك فليتنافس المتنافسون. إذن ينقلب يرجع. إذن عند يوم القيامة عندما يؤمن الله الناس فسوف يعطينا أولا الكتاب بماذا؟ باليمين، ثم يحاسب حساب ثم نرجع إلى أهلنا مسرورين بما حزنا. إذن هكذا الله سبحانه وتعالى يجعل الإنسان ينظر إلى الأشياء. بالمقابل وأما من أوتي كتابه وراء ظهره، من أوتي كتابه وراء ظهره. لماذا قال الله وراء ظهره؟ قيل أن يده تنعكف حتى يستلمه بشماله، وقيل أن الله يجعل يده تخرج من ظهره عقوبة
شديدة من الله. إذن قال الله تعالى: وأما من أوتي كتابه وراء ظهره. أول عمل سوف يفعله سوف يدعو ثبورا. سوف يدعو ثبورا. إذا هو يدعو على نفسه بماذا؟ الثبور ما هو؟ الهلاك. إذا لاحظ الله هنا دائما كما قلنا، لأن القرآن كلام الله. لاحظ: فأما من أوتي كتابه بيمينه. لاحظ هنا يا شيخ عندما يقول الله وأما من أوتي كتابه وراء ظهره، فربط الكلام في الرجل نفسه فقال: فسوف يدعو ثبورا. أما المؤمن تكلم الله بالنيابة عنه، قال: فسوف يحاسب. الله سبحانه وتعالى يعز عباده حتى في الكلام، ويرفع من شأنهم حتى في الكلام. قال هنا: فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا وينقلب إلى أهله أما هنا قال: وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. قد تقدمت في الآيات في السورة السابقة كلمة سعير، كما قال سبحانه وتعالى: وإذا الجحيم سعرت وإذا الجحيم برزت. وهذه الأمور ذكرها الله بكثرة. الله سبحانه وتعالى يقول: وأما من أوتي كتابه وراء ظهره. هذه العقوبة الأولى، أنه يأخذه من خلف ظهره، فسوف هو يدعو على نفسه بالهلاك، كما قال في سورة النبأ: يقول الكافر: يا ليتني كنت ترابا. فقال الله سبحانه وتعالى: دعاؤك على نفسك بالهلاك لا ينجيك من السعير ويصلى. ما هي العقوبة التي ارتكبها هذا الإنسان ويصلى سعيرا؟ إنه كان في أهله مسرورا. هل السرور ممنوع؟ لا، ليس ممنوعا، لكن الله قدم معنى السرور الذي يقصده هنا في سورة المطففين: إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم فكهين مسرورين بما حققوا من كفرهم وزندقتهم. فالله ذكر هنا مسرورا وبينه في سورة المطففين أن سرورهم هو الاستهزاء بدين الله، الاستهزاء بعدم البعث. فلما لم تكن واضحة عند بعض الناس قال سبحانه وتعالى: إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يكون. يحور بمعنى ماذا؟ يتغير. إنه ظن أن لا يتغير. لن يتغير لأنه مسرور في أهله، فظن يا شيخ مصطفى أن لن يتغير. إذن الله سبحانه وتعالى بين في هذه السورة أنه إنما رد عليهم ذلك، إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور. هل هذا يوجد له مثيل، أن الإنسان مسرور ويزعم أن القيامة لن تقوم؟ هل يوجد لها معنى في سور القرآن؟ إنسان مرفه منعم يزعم أن القيامة لن تقوم. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا لكن ليس مبعوثا إليه، هذا مبعوث اللي هو الوليد بن المغيرة. لا، عندك قول سبحانه وتعالى في سورة الكهف، في سورة الكهف قال: وما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها. إذن هو كان في أهله مسرور وظن أن لن يتغير شيء، فالله بين. لذلك الله سبحانه وتعالى كما قدمنا
في المثال السابق قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء. ماذا كان قول صاحبه؟ قال أإذا متنا وكنا ترابا أئنا لمبعوثون. فالإنسان يعني ظنه، لذلك جاء الله بعملية الظن وهي ما بين وبين، هو ظن ليس مستيقظ. يعني يا شيخ هل أنت يعني إنسان يأتي تقول له أن الإنسان سيموت، يقول لا لن يموت. تقول له إذا لا يموت الإنسان، أين أبوك؟ أين جدك؟ أين جد جدك؟ أين القرون الماضية؟ من أين أتيت؟ هو يرى بعينه هلاك من قبله وهو يظن أن لن يتغير. يرى أمما تختفي وأمما تخرج. هناك لا نعرف عنها، وهناك وجدت لا نعرف كيف وجدت. إنه ظن أن لن، ثم قال الله سبحانه وتعالى بلى إن ربه كان به بصيرا. هكذا الإنسان عندما يعمل إنما يعمل على ظن كاذب، إنما يعمل على خيال واسع، دائما يبحث خلف الأشياء الغير صحيحة. لذلك القرآن العظيم دائما ينبهنا على الخلل الذي يصحب الإنسان. الخلل الذي يصحب الإنسان هذا، أنه إذا وجد نفسه مسرورا أو وجد نفسه مضطهدا انتهت الحياة. بنو إسرائيل، انظر يا شيخ مصطفى، بنو إسرائيل عندنا لما قبل أن يأتي موسى ماذا كان يفعل بهم فرعون؟ كان يسومهم سوء العذاب. كان يسومهم سوء العذاب، ذبح أبناءهم واستحيي نساءهم. لكن هل كان لهم هدف في الحياة؟ لم يكن لهم هدف. ما في. هو أصلا فرعون اتخذ يعني تلك المنطقة أهلها شيعا، يستضعف طائفة على طائفة، ليس هدفك إلا أنك أنت لست من طائفتنا ونحن لسنا منك فنعذبه. فلما جاء موسى انتهى العذاب؟ استمر العذاب. قال أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئت. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم. عسى ربكم أن يهلك عدوكم. إذن العذاب الأول الذي كنتم تعذبون لم يكن لكم هدف، لكن الآن بعد بعثة موسى أصبح هدف، فقتلكم له قيمة. عندما يقتل الإنسان لا لهدف تكون حياته ذهبت سدى، لكن عندما يقتل من أجل قضية أو هدف يحقق. لذلك أهل الجاهلية لم يكن لهم هدف، كما قال الشاعر عندما يقولون غزا دريد بن الصمة، غزا قبيلة من قبائل العرب ثم انتصروا في المعركة، ثم وهم في طريق العودة العرب لهم بعض الصفات المعروفة، أنهم عندما يجمعون الغنيمة يدخل رئيسهم بين الإبل ثم يقتل إحدى الإبل ثم يقسم لحمها على أصحابه قدرة أننا لا نبالي بأعدائنا. وأخوه يقول، وهو دريد بن الصمة، يقول لم نصل إلى مرحلة الأمان، دعنا نمشي أكثر. قال لا، نحن قضينا عليه. فسبحان الله يقول عبد دريد بن الصمة يقول أمرتهم أمري بمنعرج اللواء فلم يستبينوا الرشد إلا ضحى الغد، فلما عصوني كنت منهم وقد أرى غوايتهم وأنني غير مرشد، وهل أنا إلا من غزية إن غوت غويت، وإن ترشد غزية أرشدي. إذا لا هدف، أنا مع الجماعة خطأ أو صواب. لكن عندما بعث النبي صلى الله عليه وسلم بعث النبي صلى الله عليه وسلم بعض أصحابه إلى بعض القبائل العرب، وهو حرام بن ملحان خال أنس بن مالك، يقول وهو يفاوض عامر بن الطفيل
فعامر بن الطفيل أشار إلى بعض أصحابه، الرجل يتحدث وهو أشار عليه أن اقتله، فجاء رجل من خلفه وبالرمح ثم ضربه بين كتفيه حتى خرج الرمح من صدره، فأخذ الدم وسكب بها وجهه وقال: فزت ورب الكعبة، فزت ورب الكعبة. أصبح لهم هدف وقيمة. العرب في جاهليتها كان يأنف الرجل من النظرة، نظرة الاحتقار من الأطراف الأخرى، ومع ذلك عندما بعث النبي يعذب أحدهم، والنبي يقول: ولكنكم قوما تستعجلون، اصبروا. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلوات والزكاة. لذلك الإنسان لا ينظر فقط إلى وضعه، ينظر أيضا إلى غايته. لذلك الله سبحانه وتعالى يعلمنا بهذه السورة أننا سنعود إلى يوم القيامة، ويوم القيامة يوم نحاسب عليه جميعا. هذا واحد. اثنين، يوم القيامة هو حصيلة ما جمعته في الدنيا. يعني بعض الناس لا يقول: اللهم لك الحمد، الله يرزقنا الجنة. الجنة لا بد لها من عمل. لذلك الله قال: فأما من أوتي كتابه بيمين فسوف يحاسب حسابا يسيرا. لماذا المؤمن يحاسب حساب يسير والكافر يدعو ثبورا؟ بسبب العمل. عندما تجد نفسك مثلا، والتشبيه ومع فارق، مع يعني عظم فارق. الآن أنت عندما تكون لك شركة تكتب كل ما يخرج منها ويدخل فيها بالوقت والثمن. عندما يأتي إنسان يراجع بعدك، هل سيتعب؟ فسوف يحاسب حسابا يسيرا. وعندما تفتح شركة وتضع مبالغ أكبر من الموجود أو أقل من الموجود، فسوف يتعب المحاسب بسبب أن كيف يوفق بين ما خرج وما بقي. لذلك الله سبحانه وتعالى سهل حساب عباده لأنهم سهلوا أنفسهم وحاسبوا أنفسهم. لذلك كثير من السلف كان أحدهم يحاسب نفسه. يعني مثلا عندما تسمع كلمة بعض السلف لما يقول: إني لأعرف الذنب في نعلي ودابتي وزوجتي، من شدة محاسبته لنفسه. إذا اختلفت نعله، أراد أن يلبس نعله فما استقامت، احتاج إلى وقت حتى يلبسها، تكون تذهب يمينا أو يسارا، يقول: لعلها بذنب ارتكبت. عندما يجد امرأة صالحة مطيعة وفجأة تخالفه، يقول: بذنب ارتكبت. عندما يريد أن يركب دابته فيجد امتناعها، فيقول: بذنب ارتكبت. لماذا؟ لأنه حاسب نفسه حسابا شديدا فعرف الخلل. ونحن اتسع الخرق على الراقع. نحن الثوب قد مزق بالكامل وما عندنا إلا قطعة قماش هذا بهذا الحجم. هل تفي بأن تجمع هذا الثوب؟ لذلك على الإنسان أن يراعي هذه الآيات. لذلك الله جعل مسرور. ما الفرق؟ لا، هنا قال ينقلب إلى أهله مسرورا، هنا إنه كان في أهله مسرورا. الفعل واحد لكن اختلف المكان، اختلف. إنما السرور وسرور الآخرة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وهو يبني مسجده: اللهم لا عيش إلا عيش الآخر، فاغفر للأنصار والمهاجر. العيش عيش الآخر. أنت في الدنيا تعمل وفق ما أمر الله. لذلك الله لما قال عن قارون: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. إذا كل منا: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. فكلنا
مطلوب منا أن نعبد الله، وفي نفس الوقت ألا نحرم أنفسنا من نعم الله، كما قال الله سبحانه وتعالى: وأما بنعمة ربك فحدث. نسأل الله سبحانه وتعالى العافية. هذا وصلى الله عليه وسلم. نعم فضيلة الشيخ. السؤال تفضل. سؤال هؤلاء السلف نعم كانوا يحاسبون أنفسهم بدقة، فسؤالي: هل نحن بسبب شدة الرخاء والوقت يعني الأشياء الجميلة والمال الكثير، هل هذا هو السبب الذي أدى إلى أننا لا نحاسب أنفسنا كما كانوا يحاسبون أنفسهم؟ أولا، المال الكثير موجود في كل زمان ومكان، وقد وجد من الصالحين من كثر ماله وكثرت عبادته. عبد الله بن المبارك أحد المحدثين كان صاحب مال عظيم، ومع ذلك كان صاحب علم وجهاد وحج وصلاة وعبادة. إنما على الإنسان أن يحاسب نفسه هو. المال كلما توفر الوقت توفرت دواعي أن يكون الإنسان مهملا، كلما اجتمعت هذا واجتمع هذا. الإنسان هو الذي يحاسب نفسه وهو الذي يوجه نفسه، ليس الثمن أو ليس الرخاء هو السبب، هو عامل كل شيء في الدنيا. يعني مثلا عندما يصبح الإنسان فقيرا، هل هذا داعي إلى أن يبحث عن الحرام؟ يعني مثلا إنسان يقول أنا لم أجد وظيفة، هل يعمل لصا مثلا؟ ليس هذا مرتبط بهذا، لأن الله قد يبتلي سبحانه وتعالى. أيضا قد يبتلي الله بالرخاء فيوفر عليك كل شيء، فتكون دواعي الفسق والفجور عندك أعظم، فأصبحت نقمتها عليك أعظم. لكن السلف لما حاسبوا أنفسهم، لأن عندهم عوامل اجتمعت مثل الورع والزهد، وأيضا صرف النفس في العلم. كلما صرف الإنسان نفسه في العلم، كما قال سبحانه وتعالى: ولا تنسى نصيبك من الدنيا. هو علم نصيبه فأخذه. عندما قال الشيخ الشنقيطي صاحب الأضواء: لو كانت الدنيا ميتة لما جاز منها إلا سد الخلة، ما يحفظ لك رمقك فقط. فالسلف هذه كانت فكرته، أن هذه الدنيا مرحلة، طريق عبور، فلذلك خذ الذي تستطيع. فصرفوا أوقاتهم علما وعبادة ودعوة وأمرا بالمعروف ونهي عن المنكر، شغل وقته، لم يحرم أهله ولم يحرم نفسه، فاستقامت الحياة عنده. أما نحن فإما أن نقبل على الدنيا إقبال من لا يؤمن بالآخرة، أو نزهد في الدنيا زهادة من لا يأمره الله ولم ينهاه عن هذا الأمر. إذن على الإنسان أن يفرق بين الأمرين. والسؤال الثاني فضيلة الشيخ، يقول البعض أن القرآن كله يفسر بعضه بعضا. هذه السورة قد تفسر هذه. وألاحظ من يقرأ والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى إلى آخر السورة، ثم في الركعة الثانية يقرأ إنا أنزلناه في ليلة القدر. فوقع في بالي أين الترابط من هذه السورة إلى هذه السورة؟ يعني الليل إذا يغشى وإنا أنزلناه، فهل هناك ترابط؟ هل والليل إذا يغشى ممكن تفسر إنا أنزلناه، وأين الآيات هناك؟ شوف، تفسير القرآن بعضه ببعض ليس مرتبط فقط بالترتيب. قد يفسر آية في الأول، آية في الأخير، أو آية في الأخير تفسر آية في الأول. هذه ليس بينها ارتباط، لأن القرآن كما قلنا نزل منجما، والنبي كان يأمر أن يوضع هذا هنا. لكن أيضا بعض العلماء مثل البقاعي رحمه الله ألف كتابا ضخما في التفسير هو ترابط الآيات والسور، فراجعه يفيدك في هذا. ما اسمه الكتاب؟ نظم أو نسيت اسمه، أتيك به. خلاص. نعم. بارك الله فيك.